واش عمرها طرات ليك ملي كتكون واحد النهار خديتي شي بريريد ديال اتاي وشربتي منه ونسيتيه في شي طابله، والغد لي نضتي ولقيتيه تما وبارد وقلتي ندوق هذاك اتاي؟ اليوم نهضر لك على واحد اللعيبة اتاي كمل قرايته. كيفاش كمل قرايته؟ هذا سميتو اتاي مخمر، شاي الكومبوتشا. راه خاصك تعرف واحد القضية مهمة عليه. شنو فيه؟ فيه السكر، فيه اتاي soit خضر soit le thé noir. تقول لي فيه السكر وكتقول لنا نقصوا السكر. بلاتي، هذا السكر اللي فيه تخمر عن طريق SCOBY. شنو هو ال SCOBY؟ هو واحد المزيج من البكتيريا. ها هو كما كيبان لك في التصوير هذا معجفج. الخمائر تيشدوا لنا داك السكر تيحولوه لينا l'alcool. بلاتي راه ما فيش l'alcool، وتسنى هذاك l'alcool كيشدوه لينا دوك les bactéries وكيحولوه لينا لمجموعة من المركبات اللي مهمين والجسم ديالنا محتاجهم. شاي الكومبوتشا شنو كيدير لك؟ تعطيك احماض عضوية، فيه l'acétic acide اللي كاين في الخل ديال التفاح، glucuronic acide مهم بزاف. علاش؟ عنده خاصيات ديال ال détox، تيحيد لك السموم من الجسم ديالك. فيه بزاف ديال المركبات بوليفينوليه معروفين بمضادات اكسده، مضادات التهابات، مضادات ميكروبات، كيطلعوا لينا امتصاص والاستفادة من املاح معدنية بحال المغنيسيوم والبوتاسيوم والكالسيوم. فيه بكتيريا نافعة تعاون لي الاستفادة وكتحارب ليا البكتيريات ضارة. نشرب ليا الكومبوتشا وكون كومبوتشي في عقلي. ندوقو جميل جدا. كيزيدوا فيه شوية ديال ال gaz carbonique، تيبان بحال المونادا، يعني تقدر تشربو بديل للمونادا. partager ليا الكومبوتشا مع صحابك. اكي عاو ربي.